الفيديو ديال اليوم غنهضروا على النوع ديال les tondeuses ديال الحلاقة ديال الوجه ولا ديال الجناب ديال الشعر ديال الراس، اللي معروفين بال finition ديالهم انهم كيفينيو اكثر من niveau ديال الموس. هاد les tondeuses ديال ال finition كاين اللي كيقولوا باللغة العربية ديال التنعيم ولا ديال ال finition، حيت كيعطيك واحد ال zéro اكثر من niveau ديال الموس. في الفيديو غنهضروا على كيفاش تحافظ على هاد الشبكة ديال هاد ال tondeuse ديالك، يعني ما توليش بهاد الحالة. في هاد الفيديو كما كتلاحظوا ال tondeuse غنهضروا على شنو هو الاسباب اللي كيخلوا الماكينة ولا هاد الشبكة ديال هاد الماكينة انها تولي عندك بحال هكا. كما كتلاحظوا هنا عندنا بزاف ديال الشبكات ديال الماكينة، كتشوفوا الحالة ديالهم كي ولات. عندنا هادي حتى هي، يعني كاين بزاف، كاين هادي ديال براون حتى هي، كاين هادي. المهم هاد الفيديو غنوريكم كيفاش تحافظ على الماكينة ديالك وما توليش كما قلنا يعني هاد الشبكة هادي ترس. اول حاجة اللي ما كيعرفوش الناس هو ان عندك هاد الماكينة ضروري خاصك الصيانة ديالها. يعني كيفاش؟ ديما الماكينة عندك ديال ال finition ديال التنعيم ضروري خاص يكون عندك الزيت ديال الماكينة. كتشد الزيت يعني ديال الماكينة اللي كتكون كتباع زيت يعني اصلية، كتكون كتجي مع les tondeuses كتشريها. ماشي كنهضرش على هادو، كنهضر على ال tondeuse العادية بحال مثلا هادي، يعني ضروري كتلقى فيها واحد القرعة ديال الزيت ولا يمكن لك تشريها. المهم حنا غندخلوا في التفاصيل، يعني كيفاش تحافظ على كما قلنا على هاد الشبكة ديال الماكينة ديال التنعيم ولا ديال ال finition. كنشدو القرعة ديال الزيت، كنديروا واحد النقطة هنا ضروري، يعني مرة وكتحاول يعني نوصلوا داك الزيت للشبكه تقريبا كاملة بهذه الطريقة هذه. كنفتحوا الماكينة، كنشدوا هاد الشبكة عاوتاني وكنشدوا الزيت وكنديروا الزيت حتى من الداخل بهذه الطريقة كما كتلاحظوا، وكنحاولوا كما قلنا نوصلوا الزيت للشبكه تقريبا كاملة جميع البلايص ديال الشبكة. يعني الزيت خصو يوصل لهاد الشبكة كاملة على برا وعلى الداخل. علاش؟ حيت هاد الشبكة هادي ملي ما كديرش الزيت مع كثرة الاستخدام، يعني هاد الشبكة كيولي عندها واحد كتولي جافة بزاف، يعني ناشفة بزاف، وداك الجفاف مع الخدمة كيكون دوك السنان اللي كيكونوا داخل داك الاحتكاك مع المدة كطرطق هذيك الشبكة، يعني كتهرس، كتولي اما بحال هكا يا اما كتولي بحال هكا. وكما قلت لك باش تحاول تفادى ان الشبكة تطرطق لك بحال هكا، هذه هي الطريقة. هاد الطريقة اللي قلت لك ديال انك ديال الزيت كتطبق على جميع les tondeuses. عندنا عاوتاني هاد الشكل الاخر نفس الطريقة، كدير نقطة هنا ونقطة هنا، كتحاول تهن الشبكة ديال الماكينة كاملة كما قلنا من برا ومن الداخل. يعني كل tondeuse وكيفاش كتفتح، كنديروا نقيطه هنا نقيطه هنا، وكنحاولوا اننا نوصلوا داك الزيت للشبكه تقريبا كلها. كما قلنا هاد الطريقة هادي يعني كتخدم الطريقة ديال الزيت كتخدم لجميع انواع les tondeuses اللي كنقولوا حنا ديال التنعيم ولا ديال ال finition. هادشي علاش بزاف دابا ديال الناس سواء حلاق سواء في الدار كتلقى عنده هاد النوع ديال ال tondeuse انها كيشريها بثمن، راك عارفين الثمن ديالو كيكونوا غاليين، واني ما كضربش بزاف، يعني هاد السنان كيتشقوا ليه ولا كيتهرسوا. هادشي علاش بارطاجيت معكم هاد الفكرة، يعني نتمنى نكون فدتكم، وشكرا على المتابعة.